سلام خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بوصفه تقليدية جزائرية، راح نحضر معاكم قريوش مورق، يجي شباب، يجي رائع، بنين بزاف. تبعوا برك معايا الفيديو للاخير تكتشفوا معايا طريقه التحضير. اذا هنا بالنسبة للمقادير واش عندي؟ عندي كيلو فرينه، عندي 250 غرام مانغارين، عندي حبه بيض، عندي sachet خميره كيميائية اي معادل 10 غرامات، عندي ملعقة صغيرة la vanille، ملعقة خل، وعندي ماء زهر، وعندي رشه ملح. وفي الاخير راح نعسلو القريوش ديالنا ونزينوه بالجلجلان. اذا كاول خطوة راح نديرو المانغارين ديالنا يذوب، لاني احتاج المانغارين يكون بارد. وهنا في bol نديرو حبه بيض، نزيدو معاها شوية تاع الملح، وعندنا ملعقة صغيرة la vanille. هنا ما نكثرش la vanille، لان la vanille هي اللي راح تحمر القريوش ديالكم بسرعة يعني في المقله. وراح نضيف ملعقة خل، وفي الاخير راح نضيف ماء زهر، ونخلط كامل المكونات مع بعض، نخليها على جهة. هنا نحكم الفرينة ديالنا، كما قلت لكم راح ندير كيلو، يعني هذه المقادير بالنسبة لكيلو تاع الفرينة. اذا حبيتوا يعني ديروا غير نص، قسموا كامل المقادير على زوج. هنا عندي 250 غرام مانغارين تكون باردة، يعني بهذه الطريقة. وراح نبدا نبسس كامل الفرينة ديالي بهذه الطريقة. وهنا بعد ما نبسس مليح الفرينة ديالي راح نجوزها هكذا في الغربال باش ما تجيش فيها هذيك التكتلات وهذيك الحبيبات. وهنا راح نزيد sachet خميره كيميائية، ونزيد هذاك الخليط اللي درناه يعني مع بعض تاع البيض والماء زهر. وهنا راح نبدا نجمع العجينة ديالي بهذه الطريقة. وهنا راح نضيف الماء والماء زهر حتى نتحصل على عجينه تكون طرية. هنا راح تشوفوا يعني هذا الكيلو تاع الفرينة شحال يخرج من حبه تاع قريوش، يعني خرج ما شاء الله. هنا راح نبدا ندلك العجينة ديالي حوالي 5 دقائق هكذاك بهذه الطريقة، ونقسم العجينة ديالي على 4 قطع هكذا، ونغطيهم ونخليهم يرتاحوا يعني مدة من نصف ساعة إلى ساعة. يعني كل ما تخلي العجينة ديالك ترتاح تجي يعني مليح. هنا بعد ما خليت العجينة ديالي يعني ارتاحت نصف ساعة، هنا بديت نفتح العجينة ديالي. شوفوا العجينة ديالي شحال طرية يعني وسهلة باش تفتحيها، يعني عجينة رائعة. هنا راح نفتحها باستعمال النشاء، يعني كأني راح نخدم العجينة المورقة بهذه الطريقة. نفتحها يعني على شكل طولي بهذه الطريقة، ونرش عليها النشاء، ونبدا نطوي العجينة ديالي كما راكم تشوفوا، يعني نطويها هكذا على 2 وعلى 4 بهذه الطريقة. هنا بعد ما فتحت كامل العجينة ديالي راح نرجع يعني على اول قطعه اللي فتحتها، راح نعاود يعني نفس الطريقة الاولى، نفتح ونطوي هكذا على 4، يعني راهو واضح في الصورة كأننا نخدموا عجينة مورقة. هكذا القريوش ديالكم راح يجي مورق من الداخل. اذا انا راح نكمل نفتح كامل العجينة ديالي بهذه الطريقة، دائما باستعمال المايزينا. هنا بعد ما فتحت كامل العجينة ديالي نديرها هكذا في ال sachet ونخليها ترتاح مدة ربع ساعة الى نصف ساعة، ونبداو نحلو العجينة ديالنا بهذه الطريقة. يعني ما تفتحوهاش رقيقه بزاف باش يعني ما تكسرش في المقله. وهنا هذيك القطعة اللي قطعناها من الاطراف نخليوها ترتاح ونعاودو نشكلوها يعني عاد. هنا جبت كرتونة قطعتها على شكل مستطيل، هنا درت 15 على 12. نتوما يعني اذا حبيتوا الحبة ديالكم تجي كبيرة زيدوا في الطول تاع الكرتونه ديالكم، اذا حبيتوها يعني حبات صغار نقصوا، يعني هنا كيما تحبوا. هنا راح نبدا ندير بالجراره هكذا خطوط في الوسط، انا درت 12 خط بهذه الطريقة، ونبدا. نطوي العجينة ديالي على 2 ثم على 4. هذا هو التشكيل تاع قريوش ديالنا. راح نضغط على الأطراف مليح ونقطع هذاك الزائد ونتحصل على حبة تاع قريوش. إذا بهذه الطريقة نطوي على 2 ونعاود على 4 بهذه الطريقة، وندخلها فيما بعض ونحي الزائد تاع الأطراف. إذا طريقة تشكيل سهلة كما راهو يعني واضح في الفيديو. يعني هذا القريوش يجي رائع، خفيف بزاف، يجي مورق. حتى العجينة ديالنا يعني رائعة، سهلة باش تفتحيها، سهلة باش تشكليها. يعني شوفوا العجينة ديالنا تخدميها كيما تحبي، يعني كيما راكم تشوفوا في الصورة. اذا هنا بعد ما شكلت القريوش ديالي درت الزيت تسخن حتى سخنت يعني الزيت ديالي، وندير القريوش ديالنا يطيب على النار تكون متوسطة بهذه الطريقة. شوفوا غير ديروا القريوش ديالكم في الزيت يبدا يطلع. هنا راح نعاون القريوش ديالي غير هكذا، نرمي عليه شوية تاع الزيت بهذه الطريقة باش يعني نضمن بلي القريوش ديالي راهو طايب من الداخل. يعني رائع هذا القريوش، يجي مورق من الداخل، يعني وصفة ناجحة 100%. اللي وصل لهذا اللقطة نقول له اللي مازال ما اشتركش في قناتي دعمني بالاشتراك واللايك وتفعيل زر الجرس باش تصلك كامل الفيديوهات اللي راح نحطها معاكم ان شاء الله. ما تنسوش ال partage مع الاحباب والاصدقاء. والله يا البنات ناقصني بزاف الدعم ديالكم، راني نحط وصفات بسيطة اقتصادية في متناول الجميع، يعني غير دعموني شوية كما نقول لكم باش هكذا تطلع شوية القناة ديالي وتحفزوني ان شاء الله. اذا هنا كما راكم تشوفوا يعني شوفوا القريوش ديالنا كيفاش يعني تحمر، الله الله. هنا تحبوه يعني تخليوه يتحمر مليح قليوه، حبيتو يعني غير لون ذهبي نحيوه، يعني غير ياخذ اللون الذهبي من الداخل. راح تلقاو القريوش ديالكم طايب، يعني بهذا الوصفة راح تنجحوا يعني في القريوش ديالكم. شوفوه يعني ما شاء الله كيفاش راهو يطلع، يعني وصفة رائعة. اذا انا راح نكمل نطيب كامل القريوش ديالي بنفس الطريقة ونشوفوه فيما بعد مع بعض. هذا هو اذا القريوش ديالنا بعد ما طاب. هنا راح نبدا نعسل في القريوش ديالنا. بالنسبة للتعسيل تاع القريوش، القريوش ديالنا راهو بارد. هنا العسل راني سخنته شوية وضفت معاه ماء زهر، ونبدا يعني غير ندير الحبات تتعسل ونديرها في الكسكاس نخليها يعني تقطر، وفي الاخير نرش عليها جلجلان محمص. اذا بالنسبة للكيلو تاع الفرينة خرج لي 55 حبه كريوش، يعني شكل متوسط، ما راهمش كبار بزاف وما راهمش صغار، normal برك كما راكم تشوفوا. هذا هو اذا كريوش ديالنا جا رائع كما راكم تشوفوا، يعني جا مورق من الداخل، وصفه ناجحة. هنا راح نقسم حبه معكم باش تشوفوا يعني كيفاش راهو مورق من الداخل كما راكم تشوفوا. شوفوا يعني داخل يجي فارغ ما شاء الله، وصفة ناجحة 100%. إذا نتمنى تعجبكم هذه الوصفة، ودمتم في رعاية الله وحفظه، في أمان الله.